right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. That it feels right. أزول حبابي وحباباتي، معكم حبوبتكم اللي هي اللي تحبكم قد الدنيا. اليوم جيت نشارك معكم هذا ال look اللي راني دايرته. جيت نشارك معكم هذا ال look اللي راني دايرته، هو smoky wing eyeliner. نتمنى يعجبكم بزاف بزاف. اذا كنتي من حبيباتي ما تنساش ديري like، ما تبخليش عليا ب like. اذا كنتي جديدة وحابة تشوفي les vidéos جدد تاعي، ما عليك الا ديري subscribe، ديري اشتراك في القناة تاعي. ونقول لكم نحبكم ونتمنى تكونوا بالف الف الف خير. ما تنساوش تكتبوا لي تعليقاتكم واش رايكم في هذا ال look اللي راني دايرته لكم اليوم. ونقول لكم نحبكم بزاف. واش رايكم تاني في الخلفية اللي راني دايرتها. voilà راهي 9 ودقيقة، oups راهي 9 ودقيقة. المهم في هذا الفيديو بغيت ندير مكياج وراني قاعدة نحكي معكم. كيما راكم تشوفوا دركا راني بلا مكياج، وانا نشجعكم انكم تحبوا نفسكم بلا مكياج، هذه حاجة عادية. وحنا حاجة مليحة فينا الجزائريات وشمال افريقيا، حنايا ناس عندنا زين طبيعي، معناها كي تشوفها تلقاها هي بروحها شابه. لاحظوا بلي الكور يحبوا بزاف هذوك النوعية ويتمنوا وعندهم يعني الصفات كيما نقول لك حروف الزين اللي عندنا. المهم الا كتبت لي في les commentaires تحت بلي او دي هي ما كتجيبي بوالو بلا مكياج، ولا او دي هي مع بالي الشاه بلا مكياج، ما يهمنيش. المهم انا ني كيما هكا وعبالي بلي حبايبي يبغوني كيما هكا. وحاجه واحدة اخرى، خلونا ندخلوا المكياج باه ما نطولش. شوفوا اول حاجة راح نبدا بها، غادي نبدا primer اللي هو من Flormar، وهذا هو بصراحة يعني هذا هو ال primer الوحيد اللي لقيته في وهران. اذا كنتي تسكني في وهران واذا كنتي وهرانيه please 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 حبيباتي ورولي قولي وين كاين primer. Fond de teint. شوفوا راني شريت هادو زوج من Golden Rose، راني درت لكم عليهم واحد الخطرة في فيديو تاع مشترياتي. Fond de teint جاي هادو زوج fond de teint شريتهم من Golden Rose. علاه؟ وحده بغيت نديرها fond de teint تاعي، وحده بغيت ندير بها contouring. Voilà هذا هو. بصح هو ما عجبتنيش حاجة فيهم اللي هي packaging تاعهم. Voilà نقعد ندور ما كان والو، وداك النهار تينا كاع باه نهودها قعدت نديرها هكا حتى اللي طاحت لي. Voilà هذه هي حاجة ما عجبتنيش فيها. Mais ال produit تاعهم vraiment la formule تاعهم vraiment حاجة عجبتني بزاف. اللي كانت تماك قلت لها باللي ونصيحة يعني كي ديري من هاد ال fond de teint ما تكثريش، اللي راني كيما les années كي ديري من هاد ال fond de teint ما تكثريش منها. غادي نجيب my beauty blender، voilà دوكا راني كملت مع ال fond de teint تاعي. كما كنتو تشوفوا هي fond de teint يعني خفيفة ماشي حاجة. نروح ندير concealer. Concealer راح نديره هو من Maybelline. Voilà هذا هو. راح ندير شوية منه وهنا، وراح ندير في وسط الجبهة تاعي غير باش نضوي الوجه تاعي. Concealer راح نثبت ال concealer تاعي بهاد la couleur اللي هي جاية كيما Yellow Banana اللي في Anastasia Beverly Hills، هذيك la palette اللي كاع نبغوها. Voilà غادي نثبته ب pinceau داير كيما هكا، غادي نثبته ب pinceau داير كيما هكا. Voilà دركا راني ثبت ال concealer تاعي. اش غادي نروح ندير contouring. Contouring تاعي كيما قلت لكم normalement نديره بهاد la fond de teint اللي جاية foncée، وراح نشوف est-ce que تجيني غاية ولا ما تجينيش غاية. Contouring تاعي ماشي ندير حاجة over ولا حاجة harsh، غادي ندير حاجة vraiment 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 خفيفة. اول حاجة غادي نبدا بها، راني باغي نبدا بالنيف تاعي. الالوان مع بعضها. Voilà راني كملت my soft contouring اللي هو vraiment حاجة خفيفة ومشي حاجة comme مش hard contouring. Voilà كي جاني. المهم دركا راني حابة ننتقل الى حواجبي. انا دائما نبغي نتبع الشكل الطبيعي تاعهم، وما بغي لا نطلع فيهم لا نهود فيهم لا نجبدهم لا مع بيشه، نتبع الشكل. Voilà دركا كملنا، راح نبدا بعينيا. اول حاجة حابة نديرها هي ندير concealer للعينيه. بزاف بنات قالوا لي بدي هي علاش دير concealer. Concealer ديرة باش الالوان يخرجوا لي غاية الغاية، معناها la couleur كي نشريها la palette تاعي هاد la couleur يخرج لي هاد la couleur، ماشي يخرج لي clair ولا تخرج لي حاجة واحدة اخرى. وحاجه واحدة اخرى ندير concealer على جالها هي اني la couleur تاعي تدوم، معناها اذا كنت عندي سواري ولا ما باليش ني دايرة مكياج مده 10 سوايع يقعد لي في وجهي 10 سوايع، ما يبداش يروح لي مع الوقت ولا نبدا نعرق يبدا يروح لي. Voilà هذه هي. خلونا نبدا في concealer. ودوكا راح نثبت ال concealer تاعي بهذا اللون. راني نثبت ال concealer تاعي. دوكا راح نصب هاد la palette من Flormar مع هاد ال pinceau تاني اللي شريته من Flormar. وراح نخير هاد la couleur اللي جاية في ال blanc نديرها على الجفن الثابت من عيني اللي هو هذا. نحكم هادو زوج الوان اللي راهي جاية مع تالي في la palette ونحدد بيهم ال crease تاعي ونزيد شوية يعني جبتها مع l'œil. راح ندير راح جينا الاطاره تاع الفيديو، جينا الوسط تاع الفيديو. غادي نضرب pinceau داير كيما هكا ونحكم la palette تاعي هادي. كنت تشوفي في هاد la palette فيها بزاف les couleurs، انا خيرت اكثر واحد noir فيهم وقدرت ال pinceau تاعي غمستها غاية الغاية. وشوفوا معايا دركا واش راح ندير. انا غادي ندير عليهم خط يكون صغير بزاف بزاف وقريب ونسيي نجبده لفوق. Voilà كيما هكا. دركا راح نجيب pinceau داير كيما هكا، وهاد الخط اللي راني دايرتها في العين تاعي غادي ندمج الالوان حتى تولي متدرجه لدرجة انها تتلاشى، يعني تولي smoky منا يكون foncé بعد كي نزيد شوية وشوية حتى لي يتلاشى. Voilà النتيجة هذه انا راني راضية عليها بزاف بزاف وراهي عجبتني. غادي نزيد ندير خط واحد اخر ونحاول ندير خط ب gel liner يكون يعني خفيف، يعني ماشي خفيف رقيق بزاف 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 بزاف. راني نقرب للرموش maximum. Voilà كيما راكم تشوفوا هكا. درك غادي نحكم pinceau دور كيما هكا يكون داير، وغادي نزيد نعاود ندمج هاد الالوان تاع اللي راني درتها دركا. Voilà كيما راكم تشوفوا راهي ولات يعني smoky و soft. اكدوا لي على كلمة soft، معناها ما خصنيش حاجة بوم ولا حاجة exagérée بزاف، خصني غير كيما هكا بزاف عليا. Voilà غادي نبدا بهاد ال feutre من Flormar وراح ندير ايلينير تاعي عادي. Voilà كيما راكم تشوفوا راني درت ايلينير تاعي، راني كملت. Voilà هذه هي العين، ما فيهاش بزاف صوالح، vraiment حاجة شابه و simple. دركا اش غادي ندير، غادي نخدم هاد العين. Voilà différence ما بين هادي وهادي، هادي vraiment تبان عيني كبيرة ومجبوده ومكسله. Voilà راني جيت شوفوا كي خدمت عينيا، راني كملتهم. الاولى خدمت لكم هادي ومن بعد كي خدمت هادي وراني وليت. دركا اش غادي ندير؟ غادي نحكم هذا ال crayon من Arc-en-Ciel، voilà هذا هو، وغادي نسي نكحل به تحت ونزيد نكحل به الفوق. Voilà راني ركبت الشفار. C'est bon راني ركبت الشفاطر. اش غادي ندير؟ نشوف روحي بيضة بزاف، غادي نسيي نبرونزيو شوية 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 برك وجهي ماشي بزاف. غادي نحكم هذا ال bronzer داير كيما هكا ونسيي نبرونزي شوية وجهي parce que نشوف في روحي بيضة بزاف. كيما هكا راني برونزيت شوية وجهي، راهم يبانو فيا شوية تاع les couleurs. اش غادي ندير؟ غادي ندير blush وندير highlight تاعي و c'est bon، ندير lipstick تاعي وكملنا. دركا راح غادي ندير blush تاعي. Blush غادي يكون داير كيما هكا، هاد la couleur جاية حاجة vraiment soft، حاجة vraiment soft و claire. اش غادي ندير؟ غادي ندير highlight تاعي، غادي ها voilà راح نوريه لكم. وراه highlight ي، my beautiful gorgeous highlight. Voilà هو هاد ال highlight نصحتني به وحده صديقه ليا في اليوتيوب، وهي يوتيوبر جزائرية تانيك، وقالت لي فيه هي كان واحد ال highlight شبابي الا بغيتي تسييه وقولي لي واش رايك، وانا سيده و vraiment عجبني بزاف. غادي نسيه معكم اليوم وقولوا لي نتوما واش رايكم فيه. في الحقيقة انا اليوم jamais سيته في الكاميرا وما باليش في الكاميرا كيش غادي يبان. هاد ال highlight هو هذا، voilà كيش داير la couleur تاعه. الحاجة اللي مخوفتني فيه parce que جاي في ال rose، كاين بزاف ناس يستعملوه على اساس انها blush، بصح هو الاحسن انه نستعملوه على اساس انه highlight. Voilà غادي نستعملها معكم وقولوا لي نتوما بعدا كاين في les commentaires واش رايكم في هاد ال highlight. جا شباب كنا حاضرينه وتشوفوا. ما باليش لا يبان لكم غاية ولا لا، mais vraiment عجبني. ما كنتش حاسبه غادي يكون كيما هكا في الكاميرا. انا كراني نشوف هنايا راه بان حاجة يعني soft، ماشي حاجة exagérée لي تخافيك واحد يقول لك واش راكي دايرة في وجهك. Non par contre حاجة vraiment عجبتني. راني غير نزيد نعاود، راني غير ندير نعاود. ندير هاد lipstick من Golden Rose اللي راني شريتها ووريتها لكم، mais jamais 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 ما استعملت. راني باغي ندير حاجة خفيفة. عجبني غادي نزيد فوقها gloss. C'est bon رانا كملنا الماكياج تاع اليوم، و vraiment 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 راني فرحانة بزاف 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 parce que هاد الماكياج عجبني بزاف، surtout هاد العينين. Voilà. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right, yeah. I can only say that it feels right, it feels right, it feels right, yeah. I can only say that it feels right.